مرحبا بالجميع. زينب بنت محمد بن عبد الله أو زينب الكبرى هي أكبر بنات النبي من زوجته خديجة بنت خويلد. ولدت قبل البعثة النبوية ب10 سنوات، وأدركت الإسلام وهاجرت إلى المدينة المنورة، وتوفيت سنة 8 للهجرة عند زوجها وابن خالتها أبو العاص بن الربيع، وعمرها يومئذ قريب 30. أنجبت زينب من زوجها أبي العاص ولدا وبنتا، فأما الولد فاسمه علي، مات وهو صغير، وأما البنت فاسمها أمامة، تزوجها علي بن أبي طالب بعد وفاة فاطمة الزهراء، وتزوجها المغيرة بن نوفل بعد مقتل علي. بعد أن جاهر محمد بدعوته، أسلمت زينب كما يعتقد المسلمون، لكن زوجها أبا العاص رفض اعتناق الإسلام، فجعلت قريش تدعوه لمفارقة زوجته، فكان يرد بقوله: لا والله، إني لا أفارق صاحبتي، وما أحب أن لي بامرأتي امرأة من قريش. فبقيت زينب عند زوجها، كل على دينه. خرج أبو العاص في غزوة بدر لمحاربة النبي، فوقع في الأسر، فبعثت زينب في فدائه بمال، وبعثت كذلك بقلادة لها كانت أمها خديجة أدخلتها بها على أبي العاص حين تزوجها. يقول البلاذري في أنساب الأشراف: فلما بعث أهل مكة في فداء أسراهم، بعثت زينب في فداء أبي العاص بمال، وبعثت معه بقلادة لها كانت خديجة وهبتها لها حين أدخلتها على أبي العاص. فلما رآها النبي وعرفها، فرق لها رقة شديدة، وقال للمسلمين: إن رأيتم أن تردوا قلادة زينب ومالها عليها وتطلقوا أسيرها فافعلوا. فقالوا: نعم، ونعمة عين يا رسول الله، يعني عين الصواب. فأطلقه النبي بعد أن اشترط عليه أن يبعث بزينب إليه، ووجه مولاه زيد بن حارثة في عدة من الأنصار، وأمرهم بالمقام إلى أن توافيهم زينب فيصاحبونها حتى يقدموا بها المدينة. بعد إطلاق سراح أبي العاص وعند وصوله مكة، أمر زينب باللحاق بأبيها في المدينة وفاء لوعده، ثم جاءها كنان بن الربيع فحملها على بعير له وهي في هودج، فخرج بها نهارا حاملا قوسه معه يحرسها، فعلمت بذلك قريش فلحقوا بها. وكان أول من سبق إليها رجل يدعى هبار بن الأسود، فأخافها برمح له. وتذكر الروايات أنها كانت حاملا، فلما خافت أسقطت حملها، وفي رواية أخرى أنها سقطت عن الهودج وكسرت ضلعا لها. يقول البلاذري: وأمر أبو العاص زينب بالتهيؤ، فلما تجهزت بعث بها مع كنان بن ربيعة وهو ابن عمه، ويقال بل بعث بها مع عدي بن ربيعة، فاعترضها رجال من قريش، فبدر إليها هبار بن الأسود ونافع بن عبد قيس، فأهوى إليها هبار بالرمح فأفزعها، وكانت حاملا فألقت ما في بطنها بعد أيام. تفاوض أبو سفيان مع كنانة أو عدي بأن يرجع بزينب إلى مكة، ثم ينطلق بها ليلا لكي لا يتحدث أهل مكة بذلك، ففعل كنانة ذلك وسلمها لزيد بن حارثة لاصطحابها إلى المدينة. يقول البلاذري: كان كنانة أو عدي راميا، يعني راميا ماهرا للسهام، فقال له أبو سفيان بن حرب وكان في القوم: أكفف بذلك عنا، يعني لا ترمنا بسهامك، فإنا والله ما نمنعها من المسير إلى أبيها، وإنما أنكرنا خروجكم بها نهارا، ورأينا علينا في ذلك غضاضة بعد هزيمتهم القاسية في بدر، فردها إلى مكة، فإذا غشينا الليل فاخرج بها. ففعل ذلك، وأخرجها ليلا حتى أتى بها زيدا ومن معه فسلمها إليهم. ويقال إن هبارا أنفر بها البعير حتى سقطت وانكسرت ضلع من أضلاعها، وربما كانت هذه الحادثة سببا في وفاتها المبكرة. ثم أرسل النبي لاحقا سرية لقتل هبار ونافع انتقاما منهما، فقال: إن ظفرتم بهبار بن الأسود أو الرجل أي نافع بن عبد قيس الذي سبق معه إلى زينب فاحرقوهما بالنار. ثم عاد وغير رأيه، فأرسل للسرية في اليوم التالي: إني كنت أمرتكم بتحريق هذين الرجلين، ثم رأيت أنه لا ينبغي لأحد أن يعذب بالنار
إلا الله، فإن ظفرتم بهما فاقتلوهما. بعد انتقال زينب للعيش في المدينة، بقي أبو العاص مقيما في مكة، وقبل فتح مكة بقليل سافر بمال له لبعض قريش متاجرا إلى الشام. فلما عاد اعترضته سرية من سرايا النبي وأخذوا ما معه من مال، فذهب أبو العاص ودخل المدينة المنورة ليلا واستجار بزينب، فصرخت بالناس فجرا وهم يصلون: أيها الناس، إني قد أجرت أبا العاص بن الربيع. يقول البلاذري: وخرج أبو العاص بن الربيع في سنة 6 إلى الشام في تجارة له، فلما انصرف بعث رسول الله زيد بن حارثة في كثف من المسلمين، يعني في جند من المسلمين، لاعتراض البعير التي أقبل فيها أبو العاص وأسره، فأتى به إلى رسول الله، فبعث أبو العاص إلى زينب يستجير بها فأجارته. فلما صلى رسول الله صلاة الصبح قالت وهي في صف النساء: أيها الناس، إني قد أجرت أبا العاص بن الربيع. فقال رسول الله: أيها الناس، أسمعتم ما سمعت؟ قالوا: نعم. قال: فوالذي نفسي بيده ما علمت بما كان حتى سمعت ما سمعتم، إنه يجير على المسلمين أدناهم. وفي رواية أخرى عن أم سلمة أن زينب استأذنت أبا العاص في إتيان أبيها حين هاجر، فأذن لها في ذلك، فقدمت المدينة، ثم إن أبا العاص لحقها فاستجار بها وقال: خذي لي أمانا. فخرجت فأطلعت رأسها من باب حجرتها حين قضى رسول الله صلاة الصبح، فقالت: أنا زينب بنت رسول الله، وقد أجرت أبا العاص بن الربيع. فقال رسول الله: أسمعتم ما سمعت؟ قالوا: نعم. قال: فوالله ما علمت والمسلمون يجير عليهم أدناهم، يعني لم أسمع قط أن امرأة أجارت رجلا. فأمضى رسول الله جوار زينب، وأسلم أبو العاص، فأقرهما رسول الله على النكاح الأول. ثم طلب النبي ممن أغاروا عليه وسلبوا ماله أن يردوا عليه ماله، ففعلوا. ثم عاد أبو العاص بأمواله كاملة إلى مكة، وأعاد أموال قريش لهم، ثم أعلن إسلامه وعاد مهاجرا إلى المدينة. وعند وصوله رد النبي ابنته زينب إلى أبي العاص كزوجة له بعقد نكاح ومهر جديدين، وقيل على عقد نكاحها الأول. يقول البلاذري: وبعث الرسول إلى المسلمين ممن كان في السرية: إنكم قد عرفتم مكان هذا الرجل منا، يتحدث عن أبي العاص، فإن تردوا عليه ماله فإنا نحب ذلك، وإلا تردوه فأنتم أملك بفيئكم الذي جعله الله لكم. فقالوا: بل نرده يا رسول الله. فردوا عليه ماله وجميع ما كان معه، وأسلم أبو العاص، فرد رسول الله إليه زينب بنكاح جديد، ويقال: بل ردها بالنكاح الأول. لا تتحدث كتب السيرة عن زينب كما تتحدث باستفاضة عن بقية أبناء النبي، لأنها وبحسب اعتقادي تجرأت على تحدي إرادة والدها، ضاربة أروع مثال في الحب والإخلاص لزوجها، على الرغم من أنه قاتل المسلمين يوم بدر ولم يعتنق الإسلام ولم يؤمن بنبوة محمد. في حين يرى آخرون أن إصرار زينب على تحرير زوجها من الأسر يوم بدر، ومن ثم عندما أجارته أمام الملأ بعد أن استولى صحابة الرسول على قافلته وهو لا يزال كافرا بدين محمد، يشير إلى أنها لم تكن مؤمنة بنبوة والدها حتى وإن جاهرت بإسلامها كما تدعي كتب السيرة، لدرجة أن النبي استغرب سلوكها عندما أجارت أبا العاص، وقال لصحبه: أيها الناس، أسمعتم ما سمعت؟ فوالذي نفسي بيده ما علمت بما كان حتى سمعت ما سمعتم. وسواء أكانت زينب مؤمنة بنبوة والدها أم لم تكن، أعتقد بأن قصتها مع أبي العاص تصلح كسيناريو لفيلم رومانسي رائع. سأترك رابطا في صندوق الوصف لما جاء في أنساب الأشراف للبلاذري لمن يود مزيدا من الاطلاع. في الختام وكالعادة، إن أعجبكم المحتوى فلا تنسوني رجاء من اللايك والسبسكرايب. طابت أوقاتكم بكل خير، وإلى لقاء قريب.